السلام عليكم. انا احب اعزي ضحايا مذبحه رابعه العدويه. بس انا شايف على فكره ان ده كان وضع طبيعي جدا وان ده كان لازم يحصل، وانا كنت متوقعه من قبل كده لان تم استرخاص دم الناس دي قبل كده في مذبحه الحرس الجمهوري، وطلع الناس اللي كلمت قالت ده هم ضربوا بعض بالنار، ويعني بيوري الناس ديت اصلا ممكن تستخدم اوسخ واقدر الاساليب لتحقيق مأرب او غرض معين. يبقى عايزين عشان يلزقوا الجريمه بالحرس الجمهوري بيموتوا بعض. بعد كده هم جربانين، بعد كده هم ناس يعني بتمارس حاجه اسمها جهاد النكاح. ما اعرفش يعني ايه جهاد النكاح. نكاح على فكره بس لاي غبي او جاهل عشان يفهم معناها. هي كلمه تم ذكرها في القران الكريم وهي معناها الزواج. فمش عارف يعني ايه جهاد الزواج. فيبقى تم الطعن الاول في الناس ديت، ناس جربانه، ناس بتمارس الفجور والفسق، يبقى خلاص دمهم برضه رخيص. ولكن خليني اقول لك على مثل مصري ظريف جدا بيفكرني بالوضع دوت، اسمه كلم الست الوحشه تلهيك واللي فيها تجيبه فيه. فلو سعادتك ممكن على فكره تزعل مع حماك او حماتك ويحصل انك انت تروح تبلغ في مراتك انها شغاله في شقه دعاره، يبقى في حاله زي دي انا اصدق الناس ديت ممكن تتموت بعض. لو حصل في يوم من الايام انك انت زعلت مع ابوك وزنق عليك وقال لك انا هحرمك من الميراث، وفي حاله زي دي قمت رايح مبلغ عن ان امك بتشتغل في شقه دعاره عشان تاذيه، انا اصدق الناس دي يعني ممكن تعمل كده. فعشان اتكلم بصراحه يعني الموضوع زاد عن حد قوي، والناس بتبص للناس دي ان خلاص ما اعرفش ايه بقى الجديد، الحجه الجديده اللي هتطلع بالنسبه لمذبحه رابعه العدويه. ايه عندكم جديد؟ فعلا حقيقي انتوا الست الوحشه دي كلموها تلهوكوا، او كلم الست الوحشه تلهيك واللي فيها تجيبوا فيك. اخيرا هقول كلمه اخيره بقى بصراحه. احب ان الناس قاده الانقلاب، ان كان السيسي الطيب اللي ملوش نصيب من اسمه توادرس، يا ريت قبل ما تتقرعوا كؤوس الانتصار وتشربوا في صحه بعض انتوا الثلاثه، يا ريت تغسلوا ايديكم كويس عشان ايديكم هتبقى مليانه دم. بس ما اقدرش اقول اكتر من كده.